هذه الشيلة إهداء إلى الخريجة نوف خليفة الدرعان بمناسبة تخرجها من كلية إدارة الأعمال. هذه نوف ام العلوم الفايقة، للخلايق بالمفاخر سابقة. الفرح هلا باشرة وجد، يوم نوف ام الجمال تخرجت من كلية الإدارة وتوجت. حيها يا حيها ألف ألوف، هذه نوف ام العلوم الفايقة، للخلايق بالمفاخر سابقة، تاخذ المجد بعزايم واثقة، شمسها بالعز ما تعرف تسوق. إيه شيخة الدرعان للعز انهجت، واشرقت من علمها وتوهجت، حققت حلم له سنين ارتجت، والطموح اليوم بواقعها نشوف. نوف شيخة جيلها والاوله، كل صعب بالإدارة تصله، جامعة علم وجمال ومنزلة، هذه نوف الأدب والطهر وجدال الوصوف. من خليفة تاخذ الطيب وفاه، ذاك ابوها اللي رقى عز الوجه، بنت ابوها الكريم اللي يشرفها نباه، ابو مشعل شيخ بالطيب معروف، وامها بنت الاصول العالية، ام مشعل حي ذيك الغالية، جعل تسلمها الاصيل الحالية، يوم جابت شيخة الشيخات نوف. تنفيذ الزفات والشيلات في كل المناسبات، متخصصون في صوت الموسيقى. نعم والله لا اعتزت باخوانها، يرخصون اعمارهم لعيونها، مشعل وناصر سلاح زمانها، وحمود ومحمد مخاوين السيوف. ناهد اختك بالوصوف الفارقة، زاهيه مثل النجوم الشارقة، من حلاها للنواظر سارقه، فاتنة ومكمله زين ووصوف. والعمام والعمام اهل الوفا والمرجله، طاري الدرعان ما حد يجهله، والخوال رجال عز مجمله، البخيت عز قادة الصفوف. الفرح هلت باشرة وجد، يوم نوف ام الجمال تخرجت من كلية الإدارة وتوجت. حيها يا حيها ألف ألوف، هذه نوف ام العلوم الفايقة، للخلايق بالمفاخر سابقة، تاخذ المجد بعزايم واثقة، شمسها بالعز ما تعرف تسوق. إيه شيخة الدرعان للعز انهجت، واشرقت من علمها وتوهجت، حققت حلم له سنين ارتجت، والطموح اليوم بواقعها نشوف. نوف شيخة جيلها والاوله، كل صعب بالإدارة تصله، جامعة علم وجمال ومنزلة، هذه نوف الأدب والطهر وجدال الوصوف. من خليفة تاخذ الطيب وفاه، ذاك ابوها اللي رقى عز الوجه، بنت ابوها الكريم اللي يشرفها نباه، ابو مشعل شيخ بالطيب معروف، وامها بنت الاصول العالية، ام مشعل حي ذيك الغالية، جعل تسلمها الاصيل الحالية، يوم جابت شيخة الشيخات نوف. نعم والله لا اعتزت باخوانها، يرخصون اعمارهم لعيونها، مشعل وناصر سلاح زمانها، وحمود ومحمد مخاوين السيوف. ناهد اختك بالوصوف الفارقة، زاهيه مثل النجوم الشارقة، من حلاها للنواظر سارقه، فاتنة ومكمله زين ووصوف. والعمام والعمام اهل الوفا والمرجله، طاري الدرعان ما حد يجهله، والخوال رجال عز مجمله، البخيت عز قادة الصفوف.